بقى انا يا ناس، بقى انا عشان اروح الساحل الشمالي، اشرب ازازه ب 200 جنيه، ولا اكل قرص طعميه ب 700 جنيه؟ ليه ان شاء الله؟ ليه؟ ده الواحد يجيب قرص طعميه من عند عبده البقال وخلاص وشكرا على كده، وجنبنا قناطر الخيريه يعني، بس. وواحد ممكن يجيب ازازه ميه وعلى ترعه الحومديه وخلاص، خلصنا من الهم اللي احنا فيه ده يا ناس. قرص طعميه ب 700 جنيه، خلاص وصل بينا الحال نجيب قرص طعميه ب 700 جنيه من كتر التقدم اللي عندنا قوي، من كتر الفلوس اللي عندنا. ده ناس بتتكلم نفسها في الشوارع يا ناس كلها بتتكلم في الشوارع يا ناس. الواحد بيطلع اتوبيس بينزل مفيش، بيتنكش يا جدعان. البلد كلها خلاص بقت مننا لصوص حراميه من الهم اللي هم بيشوفوه.